والله شو نقول لك، ماشية وتغلب صراحه. ما نجمش نحكم خاطر نعيش لبرا، نجي كان جمعتين. ما نجمش نحفر قبري بيدي نقول لك راهو نكريتيزي، ما نجم. اما حسب ما ريت غلات. لحظات اني قلت لك غلات، الشيشة كانت 5000 ولا 14000. باكو الدخان اللي كنا ناخذوا فيه ب 3000 فرنك تو ولا ب 7000. شنو مازال معناتها؟ شنو تحب تتوقع عنده باش كامل يرخص؟ ما فما شيء مش يرخص، ماشي وتغلى. الماء السباله كنا نشربوا منه، تو ولينا معناتها نغسلوا منه في الدبش وقاعدين نخلصوا في الفاتورة l'HTSO، قاعدين نخلصوا في الفاتوره، تجينا في 100، 120، 130 تاع غسلان معون وبرا ما احناش نشربوا فيه، وبعض هذاك نزيد نشربوا الماء معناتها تاع الصافيه. الحسبة كيش تحب تعيش في تونس؟ فما انا حاسسها مركبة ما شاء الله، وين يقص الماء تكثر شركات الماء، مروه، صافيه، علجيه، عيشوشه، تبارك الله انواع. وين يقص الماء في الصيف تكثر شركات الماء هذه. علاش؟ وعلاش في الوتله الماء يمشي؟ علاش في الوتله الماء يمشي وفي ديارنا؟ علاش؟ خلص الفاتورة كان المواطن. معناها خيرنا يمشي لغيرنا يا رسول الله. ما تحبوش المواطن. والماء ما تشربش. والمواطن كيفاش تحبوها؟ لاسي مخي ناقم، يبدا ناقم، يبدا في كياس على اعصابه، ويبدا ديما على اعصابه، وتسمع الكلام البذيل وتسمع الكلمة الخايبة واقل دزه يشعل فيك. علاش؟ راهو شيء ما يعجبش.